بص بقى الجمال، اتفرج. صباح الفل عليكم. النهارده بقى هقول لكم اكله تعملوها، اكله سمك تحفه، وهتاخد منكم بالظبط دقيقتين بالظبط تجهيز، و10 دقايق في الفرن. اكله تحفه. هنعمل النهارده ايه بقى؟ سمك في الفرن بالليمون المخلل. حاجه بقى ايه، اختراع جديد. وادي الليمون اللي انا عامله ده، برضه هبقى اوريكم طريقته بعمله ازاي. تمام، يلا نشوفها. طريقه سهله جدا، مش هتاخد اي حاجه. اول حاجه هنعملها، هنجيب سمكه. دي سمكه بوري، عايز تجيب اي نوع سمك تاني عادي. هتقول للمطعم يفتحها لك سنجاري. تمام، دي مفتوحه سنجاري. عايز تعرف انت، مش عايز المطعم يعملها يفتح لك سنجاري، عايز تعرف انت ازاي تفتحها سنجاري، ارجع للفيديو اللي قبل ده على طول، بوريك بالظبط ازاي تقدر تفتحها سنجاري في البيت. سهله جدا. انا جبتها سنجاري، بس كمان شلت العظمه بتاعت الظهر عشان يبقى كلها على بعض لحم. كل اللي هتعمله، هتجيبها كده اهي، هتروح جايب شويه زيت. بعد ما رشيت الزيت هترش شويه فلفل اسود. ادي رشينا فلفل اسود، مش هتحط ملح خالص لان احنا هنتبل بالليمون المخلل، والليمون بيبقى مالح جدا. اهي هتدخلها على الفرن على اعلى درجه حراره بالظبط 5 دقايق او 3 دقايق وتطلعها. هتجيب الليمون، هتحطه في خلاط او كبه بالميه بتاعته، وتنزل الميه بتاعته، اديله ضربتين لحد ما يبقى ناعم خالص. كده بقى جاهز معانا اهو بالشكل ده. دلوقتي بقى كل اللي هنعمله، هنحط معلقه سكر كده صغيره ممسوحه عشان نعادل الحموضه بتاعه المخلل، عشان طبعا الحموضه عاليه جدا، وبرده لو في مراره. دلوقتي طلعنا السمكه بعد ما نطرت كل الزفاره بتاعتها. هنجيب بقى التتبيله بتاعتنا ونحطها كده. بص بقى عامله ازاي. هندخلها الفرن 5 دقايق كمان وندوقها مع بعض. هي خلصت طبعا اهي، استوت وريحتها تحفه. الناس اللي مستغربه ان انا حاطط ليمون مخلل بس مش حاطط اي حاجه، تعالوا نشوف الليمون المخلل ده عباره عن ايه. الليمون المخلل ده عباره عن تتبيله كامله. يعني بص، في ليمون، وفي قشر ليمون اللي هو بشر الليمون، وفي شطه، وفي ملح، وفي عصفر، وفي حبه البركه. يعني يعتبر تتبيله كامله، مش محتاجين فعلا نحط عليها اي حاجه، واي حاجه هتبقى تأليف. تعالوا يلا نجرب ونشوف بقى عامله ازاي. بص بقى الجمال، اتفرج. عرفتوا بقى ليه يا جماعه في الاول ما حطيناش ملح؟ بص الجمال. تعالى هنا بص كده. في شوكه، نشيل الشوكه. الشوك بقى طبعا جاي من عند البطن بس. يلا بسم الله. تحفه. يعني مش محتاجه فعلا اي حاجه. بس طبعا اهم حاجه خدوا بالكم من نوع الليمون المخلل اللي هتستخدموه، عشان لو مش متخلل صح هيبقى فيه مراره، هيدي مراره في السمك. ده مش مدي اي مراره عشان الليمون حلو جدا. بجد الطريقه دي لازم تجربوها.